شرم الشيخ حضرتك دي منطقة اللي ما يعرفهاش تمام يستحيل اختراقها، يستحيل. وبقول اي واحد منهم هيفكر يقرب شرم الشيخ هيعتبر عبارة عن ناموسة هتتفعص تحت جزمة اي عسكري. ناموسة مش يعني ما يزيدش عن كيانه ناموسة. فشرم الشيخ ينسوا، لكن هم في اماكن تانية اللي هي ممكن تكون هدف. الاماكن التانية دي طبعا احنا مش هنقول عشان نفتح لهم باب، لان هم عايزين يتفتح لهم باب. هو مجموعه نفس المجموعه اللي حضرته تفضل بيه، هو صراع لدرجه ان الاخوان تمام، مجموعه محمود عزت تمام، طالعين بيقولوا ايه بقى؟ بيقولوا ان المجموعه بتاعت محمد كمال بتقول ان مجموعه محمود عزت هي اللي سلمت محمد كمال للامن عشان يعني رافض المصالحه. يعني اكتر من كده حضرتك ان قالوا ان مجموعه محمود عزت سلمت محمد، يعني دليل ان هم مجموعه من الاغبياء شويه هبل قاعدين يخبطوا ببعض. فهم العمليه اللي بكره هتتم اللي هي بقى نظريه المؤامره لازم يكون فيها ايد مخابرات. لو ما بقاش لو بكره يعني ايه العمليه اللي بكره هتتم؟ ما هو حددها لك. هتحصل عمليه بس فين وازاي وابعادها وحجمها ايه؟ اصل حضرتك بتقول كلام خطير، يعني حضرتك يعني اصل هو حضرتك مش هيطلع طبعا هو حضرتك مش هيطلع يقول الكلام ده لما يكون في عمليه. بس قبل كده كان في بيانات اخرى من سنه 2013 وما حصلش عمليه. ما بيحددش ما بيحددش يوم حضرتك. قولي لي بيان واحد، انا عندي استعداد نجيب البيان بتاعهم دلوقتي وموجود عندكم في الاعداد. كنا مطلعينه على الشاشه. لا ده انا جايبينه بقى، جايبه كله تمام، محددين فيه هنا وما تروحش هنا وما تقفش هنا وما تاكلش هنا وما تجيبش هنا انا عايز اقول لحضرتك ان هو مكان بيبيع اكل مشهور، بيبيع كشري، قالوا ما تروحوش. يعني مكان بيبيع كشري قالوا ما تروحوش. دليل ان ايه؟ هم حددوا. انا ما شفتش يا فندم انا عايز البيان كامل. طب يا ريت نقول يجيبوا كله بقى. بص حضرتك ده كله ده احنا الاعلام، لا الاعلام في مصر جاب لنا الباراجراف اللي فوق ما جابش بقى باقي الكلام. معلش انا استاذن. بص حضرتك ده كله اللي بيقول ايه بقى؟ اللي بيقول حضرتك معاك على الموبايل. طب ممكن تقراه لنا؟ لا بس طويل قوي. لا ده طويل. لا ده طويل جدا، ده طويل. لا احنا بنتكلم على ان هو محدد ارتكاز هنا والمكان ده والمكان ده والمكان ده والمكان ده. الفكره حضرتك ان لما توصل دولة توصل أنا آسف للإسفاف الأخلاقي، إن هي توصل للحد ده، إن هي تقول أنا يوم كذا هيحصل كذا في دولة كذا وما تنسقش مع الدولة دي، يبقى معنى إن الدولة دي لازم أتعامل معاها بمستوى ما تتعامل بيه مع مصر. ما هو حاجه من الاثنين، يا اما التحذيرات دي تحذيرات حقيقيه، فالسؤال انتم عرفتم المعلومات دي منين؟ وبالتالي انتم ما بلغتوناش، فيجب ان تتم مساءلتهم. ده حاجه. او التحذيرات دي مش حقيقيه وتحذيرات وهميه وغرضها اثاره بلبله، فكمان لازم مساءلتهم. هو في كلا الحالات انا مطلوب من الخارجيه المصريه يتم استدعاء السفير الامريكي ويتم توبيخه على ما قام به من اثاره بلبله، سواء اذا كانت حادث هيحصل او لن يحدث. في كلا الحالتين هو الخبث في البيان واضح ما فيهوش جدال. والدليل على كده انا حضرتك اتمنى الاعداد ينزل لنا الخبر اللي لسه نازل على اسوشيتد بريس ان مصري، بص حضرتك، مصري صدم 5 جنود امريكان فين؟ في الكويت. الخبر العاجل اللي جه من شويه. ده اسوشيتد بريس يصدم 5 جنود امريكان في الكويت. وبعد الجاستا بقى ده ايه الموضوع؟ هنا بقى ما احنا احنا بنقول هو بيجهز لحضرتك تمام مسرح الاحداث. الخبر اهو ده من اسوشيتد بريس. هو بيجهز لحضرتك مسرح الاحداث، بيجر رجلك سنه. محمد عطا او محمد الامير اللي كان مشارك من ضمن مجموعه 11 سبتمبر ده جنسيته ايه؟ مصر بس. يبقى معنى كده هو فاهم هو بيلاعب الدنيا ازاي. لما حضرتك جاستا جت اول قضيه اترفعت هناك من المحامي الامريكي طلب تعويض 3 تريليون دولار. اللي هو ايه ال 3 تريليون دولار دول؟ اللي هم قيمه اذون الخزانه السعوديه في البنك الامريكي، في البنك المركزي الامريكي. 3 تريليون. يعني معنى كده ان امريكا بتتحرك بالظبط. امريكا حضرتك لن تنسى موقف الملك فيصل في تجفيف البترول في حرب 73 اللي احنا بنعيش ايامها دلوقتي. ولن تنسى ان الجيش المصري اذل القوات الاسرائيليه في حرب 73. فامريكا لن تتعامل معك على انك صديق استراتيجي. امريكا بتتعامل معك. وفي كتاب هيلاري كلينتون خيارات تمام صعبه قالت، وهي لما كان
الرئيس السابق مبارك موجود، كانت بتتكلم على ان احنا يا جماعه طب احنا نطلع بيان ولا ما نطلعش بيان، نقول له مبارك يمشي ولا نقول له اقعد، نقول له ما اعرفش ده بس هو بتاع ده حليف استراتيجي لينا ما ينفعش نقول له اقعد. فكانت متخبطه. في المقابل ليها آن باترسون كانت عامله السفاره الامريكيه بتاع ده حوش عيسى، ما عدا فيهم الاخوان طول النهار، والله كانت بتاكلهم فته وتبعت تجيب لهم كشري. كل القوى السياسيه مش الاخوان بس هي كانت مركزه معاهم شويه عشان هم كانوا الاقوى. هي مركزه معاهم. يعني آن باترسون كانت بتعمل كده، تمام؟ استقبالهم داخل الخارجيه الامريكيه، استقبالهم داخل الكونجرس الامريكي، ودول جايين بيقول لهم احنا الحكومه المصريه. حكومه مصريه مين؟ انتوا مجموعه من المخرفين. خلاص كيان الدوله اقيم، مصر موجوده دلوقتي بكيانها وبثقلها، ما حدش يقدر يهزها. فهم حضرتك دلوقتي اللي يقول لي لما تفتح امريكا بابها للناس دي، لما تبقى في واحده، بص حضرتك احنا كان عندنا في لجنه اسمها لجنه الاقليات، دي موجوده في الكونجرس الامريكي، كانوا بيبتزونا بيها كل ما تحصل حادث لنسيج الامه، وانا مصر اقول لنسيج الامه، مش هقول ان ديانه تاني، نسيج الامه، لان احنا كلنا مصريين. لما يحصل الاقيك لجنه الحريات دي بتاع ده الاقليات جايه، ايه ده انتوا عندكم حصل حاجه ولا مش حاجه؟ تطلع مذيعه، تمام؟ اكتر ما اقول ان هي مقلب زباله، تطلع تشتم في مصر، وتطلع تشتم في نسيج الامه، وتقول سوف يعني لما نوصل للحكم، وده بعيد عن احلام ابوهم، لما نعود للحكم مره ثانيه سوف نخنق نسيج الامه بامعائهم. ده مش تحريض على العنف. فين امريكا من هنا؟ انا عايز اسال سؤال مهم جدا. فتح الله جولان مش موجود في امريكا؟ امريكا هل فتح الله جولان يقدر يفتح بقه يهاجم اردوغان؟ لا طبعا. اشمعنى عميله CIA دي اللي موجوده هناك عندهم وبتهاجم مصر وجيش مصر ونسيج الامه بتاعنا هناك، اشمعنى دي سايبين لها الحبل على الغارب، واشتمي براحتك وهزقي براحتك واعملي براحتك؟ يبقى معنى كده امريكا صديقه؟ لا، امريكا بتعتبر مصر دوله محوريه، ولكن بتتعامل معانا معامله لا ترتقي لدوله بتتعامل باستراتيجيه. مصر قوه اقليميه، لازم امريكا تحترم القوه دي وتعرف ان مصر غضبها هيكون لو حصل، هي مش هتعرف قوه الغضب ده هيبقى ازاي. احنا لا يهمنا اسلحتهم ولا طياراتهم ولا الاف 35 ولا راداراتهم، احنا عندنا حاجه واحده ما يعرفوهاش، عندنا حاجه اسمها الجند المصري. طيب طبعا اكيد الجندي المصري خير اجناد الارض. خلينا نروح لسياده اللواء. حينما نسمع مثل هذه التحذيرات، وحينما يكون لدينا حدث عالمي كبير في مصر في شرم الشيخ بالتحديد بكره، عادة من خلال خبرة حضرتك أمنيا بيبقى التفكير عامل إزاي؟ أنا بشكر السادة الضيوف على المعلومات. وزارة الداخلية مطلعة يعني بيان من شوية إنه الحالة جيم. فندم شوف يعني إيه الحالة جيم بس؟ يعني هو إن استنفار القوات. يعني النهارده ما يكون عندنا حدث كبير كويس، لابد إن احنا نستنفر كل قواتنا عشان طبعا استعداد لأي رد فعل كويس. أنا عاوز برضك أوضح يعني ملخص الكلام اللي أنا قلته في البداية، إن مصر الحمد لله أصبحت دولة لها قوامها الكامل، أجهزتها الأمنية الحمد لله رب العالمين تعافت كافة الأجهزة وتؤدي عملها الاحترازي بكل كفاءة حاليا، وده بيجيب نتائج جميلة مبهرة. كافة السيناريوهات المتوقعة لدى كافة المسؤولين. النهارده المسؤولين قاعدين في المكاتب في الشارع، كل المعلومات عندهم، كل السيناريوهات اللي يمكن أن تحدث موجودة، وكيفية التعامل معها التعامل الذي يحكم سيطرة الدولة. بس خليني أتوقف عند نقطة، يحكم بس سيطرة الدولة. خليني أتوقف عند موضوع التعافي اللي حضرتك بتقوله. مقاييس التعافي دي إيه يا سيادة اللواء؟ يعني هل إجهاض محاولات إرهابية ولا حالة الاستقرار يعني اللي عايشة الدولة، ولا يعني العمليات الاستباقية اللي بتعملها أجهزة الداخلية؟ قوة الأجهزة الأمنية في التدابير الاحترازية، إن هو منع الجريمة قبل وقوعها. دلوقتي الحمد لله عندنا الأجهزة الأمنية بتجهد الكثير جدا من تلك العمليات قبل وقوعها. ده دليل على أنها متمكنة في ضبط العديد من الخلايا الإرهابية قبل أن تحدث أي عمل إرهابي أو أي عمل تخريبي. يعني
ده بيدل على التعافي، بالاضافه الى برضك المواطن المصري اصبح يشعر بالشعور بالامان في اثناء تجوله في البلاد دلوقتي. يعني النهارده الحركه بتاعه الناس كلها دلوقتي اصبحت حركه عاديه، دي كلها الشعور بالامان. فدلوقتي نتيجه برضك للتدابير الاحترازيه وضبط العديد من العناصر الارهابيه والخلايا الارهابيه امكن السيطره بفضل الله. اصبح دلوقتي احنا اليد الطولى في هذا المجال، لكن هذا لا يمنع ان لا يوجد امن كامل. كان اي ياتي لي قضيه بفضل الله لم يتم ضبطها. يعني معظم القضايا اللي تمت الحمد لله تم ضبط مرتكبيها وتقديمهم للعداله. فعاوز اقول برضك ان احنا بلد محوري مستهدف من الداخل والخارج، وللاسف مستهدفين من دول ومخابرات دوليه، لكن بفضل الله عندنا قدره على التعامل مع تلك الاحداث لاحكام السيطره. لكن كافه السيناريوهات مطروحه امام كل الاجهزه للتعامل معها بالاسلوب المناسب للردع. طيب خليني اروح لاستاذ محمد. استاذ محمد، يعني حينما يكون لدينا حدث كبير زي الحدث بتاع بكره في شرم الشيخ، وفي نفس الوقت حضرتك كنت بتقولي من شويه كمان بالتاكيد الجماعات الارهابيه مش هتنسى محمد كمال واغتيال محمد كمال. في الوقت ده المفروض بتفكر الجماعات الارهابيه ازاي؟ هم بيفكروا حضرتك، انا بقول لحضرتك في سوابق ليهم قبل كده في احداث دوليه حصلت في مصر، ان هم بيحاولوا لما يعملوا حدث ايه الهدف من وراء الحدث اللي هو بيعملوه، او العمليه الارهابيه اللي هم بيعملوها، بيبقى في ثمار هم عايزين يجنوها من وراء العمليه دي. اهم الثمار هز ثقه الدوله، هز ثقه العالم في الدوله المصريه، واحراج الامن المصري واحراج الدوله المصريه عن بكره ابيها. فهو عشان يحرج الدوله المصريه بيستغل ان انظار العالم كلها مسلطه عليك في الضوء ده، وعندك ضيوف مثلا بيمثلوا 35 دوله، فاكيد الانظار كلها مسلطه على مصر في الوقت ده. فهو اما يجي يعمل عمليه في الوقت ده غير اما يعملها في وقت تاني. يعني العمليه دي هتؤتي ثمارها افضل من ايه؟ من اما يعملها في وقت تاني. والامن المصري فاهم كده وبيبقى مستعد للعمل في الاوقات دي كويس جدا. وسياده اللواء اما بيقول ان الامن تعافى، يعني هو يقصد ان الاجهزه الامنيه المصريه خلاص بقت تعمل بمعدلها الطبيعي وفي الظروف ايه اللي هي الاريحيه. يعني ما فيش ضغوط عليها وما فيش مثلا ايه، يعني بتعمل بكامل طاقتها بمعدلها الطبيعي في ظل ظروف ايه طبيعيه، بتقوم بكامل واجبها يعني. فهي الأجهزة الأمنية بتبقى فاهمة كده وبتبقى مستعدة لهذا الأمر، وبتبقى متوقعة إن في يوم زي ده، يعني حتى هم إعلان حالة الطوارئ اللي هي جيم، حالة الاستعداد اللي إيه القصوى. هم عندهم ألف وب وجيم، فأظن ألف دي بيعلنوها ساعة الحروب يعني، أو في الأحداث الجامة، يعني زي مثلا إيه لما قتل الرئيس السادات كانت الحالة ألف وكده. ولكن الحالة جيم دي برضو هي برضو مش حالة قصوى قوي، يعني في قبلها مرحلتين ب وجيم. فهي استعداد امني مكثف غير عادي بيستخدموه في ظروف مثلا استثنائيه، نظرا لحدث عالمي موجود عندنا في البلد، ونظرا ان مصر بيتربص بيها اعداء كثيرون في الداخل والخارج، واللي في الخارج بيتعاون مع اللي في الداخل، والاثنين هدفهم واحد. يعني في بعض الدول طبعا بتتعاون مع الجماعات الارهابيه، ومعروف مين الدول دي، وبتساعدها بدعم لوجستي ودعم مادي وغيره يعني من الخطط والاموال وغير ذلك. ولكن ما فيش دوله هتتورط مثلا مع جماعه ارهابيه الا لما تكون مثلا ايه في حاله زي حاله ليبيا، او مثلا الحالات اللي كانت مرت بها مصر قبل كده. بتبدا الدول تتدخل تدخل مباشر مع التنظيمات الاكثر قوه تاثيرا على الارض. اما في المرحله اللي احنا فيها دي ما فيش دوله هتورط نفسها باعمال صغيره تحرجها عالميا وتضيعها يعني ايه زي ما بيقولوا في خانه اليك. ولكن بيبقى فيه دعم لوجستي، دعم مادي لهذه التنظيمات الارهابيه، بس التنظيمات الكبيره يعني مش مجموعات صغيره. فهو المتوقع من اجهزه الامن المصريه ان هم ممكن يحاولوا يعملوا حاجه بكره. ليه بقى؟ لافساد فرحه المصريين، لاحراجك دوليا قدام الدول اللي جايه لك، لضربك اقتصاديا، لخنقك مثلا. واعتقد في ماتش كوره بكره المنتخب المفروض هيلعب بكره بره مش مش جوه. وبعدين بكره برضو في حاجه
برضو الناس مش واخده بالها منها، ان بكره الحمله اللي هي بتاعت الخصم 20%، بس حتى لو بيلعب بره هيبقى في الخصم تجمعات قدام 20% على الشعب يأمر. بتاعت عمرو، الشعب يأمر. بتاعت الشعب يأمر، ان بكره السلع هتبدا تنزل في الاماكن والمجمعات الاستهلاكيه والهايبرات والاماكن دي، فبالتالي هيبقى في ازدحام كتير برضو في الاماكن دي، فممكن هم يفكروا برضو ان في وسط الزحام ده يعملوا اي حاجه. فبرضو ده كله مش غاب عن الامن المصري وهم مستعدين له. فبكره هيبقى يوم غير عادي سياسيا بالنسبه لمصر، وشعبيا برضه هيكون في كثافه في الشوارع، وبدايه اسبوع وبدايه العمل، وان الناس نازله بكره بكثافه عشان تشتري المواد الغذائيه لبيتها، فهيكون في زحمه الاماكن كتير. فهي التنظيمات دي ما بتفكر تعمل حاجه، بتختار اوقات معينه تعمل صدى دولي وتحرج بيه الحكومه المصريه، وما بيعملش عمل ارهابي عشان يقتل واحد ولا اثنين ولا ثلاثه، لا، هو الهدف الاساسي من العمل الارهابي بيبقى هدف سياسي. احراجك دوليا، احسسك بقوتي، احسسك ان انا قادر ابوظ لك فرحتك. هو ده فكر التنظيمات الارهابيه. والتنظيمات الارهابيه ما بتفكر ترد على مقتل اي قياده، بتفكر ترد باضخم ما عندها. بالظبط. وده اللي احنا سمعنا عنه الايام السابقه لما شفنا قيادات من جماعه الاخوان الارهابيه في تركيا خرجت كده على الملأ وقالت انه احنا لن نقبل العزاء في محمد كمال، وان احنا سنثأر. وانا هذكر حضرتك بحاجه برضو، يعني فاكره حضرتك حادث الاقصر اللي حصل سنه 97؟ طب ما هو حادث الاقصر ده كان رد على مقتل احد قيادات الجماعه الاسلاميه ساعتها، والمجموعه اللي نفذت الحادث ده كانت المجموعه التابعه للشخص ده مباشره. وكانوا قبليها هم والقياده بتاعتهم دي كانوا بيفكروا يضربوا اوبرا عايده، واوبرا عايده برضو كان حدث دولي هيتعمل في الاقصر، ولكن الامن اكتشف المخطط ده فاحبطه وتم قتل قائد هذه المجموعه. فبعد ما قتل المجموعه حبت يعني ايه تسأر للقائد بتاعهم، وفي نفس الوقت تقوم بعمل ارهابي في نفس ضخامه عمل اوبرا عايده. فكان الحادث الشنيع بتاع عمليه الاقصر. فهو ده تفكير الجماعات الاسلاميه. فامريكا مفتوحه على الجماعات دي كلها، وامريكا قاريه دماغ الجماعات دي كلها، والامن المصري برضو قاري دماغهم وعارف هم بيفكروا ازاي. الامن مستعد من ناحيته، وامريكا عبرت بطريقتها، ان كانت الطريقه بتاعتها خاطئه، وان كانت الطريقه بتاعتها مرفوضه مننا كمصريين، لان ده بيضرنا وبيضر مصالحنا وبيضر سياحتنا وبيضر اقتصادنا وبيضر امننا القومي، ولكن هو ده تفكيرهم، بس هم عبروا عنهم بالطريقه بتاعتهم. طب سياده اللواء، يعني انا بشكره، يعني بشكر محمد، يعني كويس. العفو يا سياده الباشا، احنا يعني قيادات اخوانيه بتطلع على الملأ وبتقول ان احنا مش هناخد عزاء محمد كمال، لن نقبل عزاء محمد كمال وسنثأر لوفاته. ده تهديد علني، تهديد واضح وصريح. المفروض يعني احنا كأجهزة أمنية بقى المفروض ناخد التهديدات دي محمل الجد. شوف يا فندم، انا عاوز اقول لحضرتك حاجه، مفيش اي مسؤول امني بياخذ الكلام بسلاسته، لازم ياخد الموضوع بتحليلاته الكامله، لا تهول ولا تهون. الموضوع ده لازم اي مسؤول امني لازم ياخد الامور بمنتهى الشده، بكافه السيناريوهات، باصعب السيناريوهات. يعني لما يجي يعمل رد فعله بيبص ان هو ازاي اصعب سيناريو يمكن ارتكابه، كيف يمكن مواجهته. يعني هم اذا كان، وبعدين برضك احنا دوله الحمد لله اكتملت اركانها، كانت يعني مستعد نواجه اي حدث. يعني الحمد لله دلوقتي حاليا مستعدين نواجه اي حدث يمكن ان يحدث. كويس؟ لكن يعني هم مجبور بقى من شغل هذا. هي الجماعات الاسلاميه، الجماعات التكفيريه ديت هي اسلوبها عاوز يقول انا متواجده على الساحه، بتعمل احداث متواجده على الساحه. لكن من الاقوى؟ الدوله هي الاقوى. من الذي يستمر؟ هي الدوله. ايوه، بس لما قيادي اخواني زي محمد شلش ده يطلع ويقول، مجدي شلش انا بعتذر، ويطلع يقول انا يعني ان احنا هنقتص وقت السلم انتهى، وان احنا هنقتص لموت محمد. يورينا يا فندم، يورينا هيعمل ايه. هو انا بس استاذن سعادتك يورينا يا فندم في دقيقه واحده. هو مثلا الامن لما قتل محمد كمال مش عارف ايه هيكون رد فعل الجماعات دي؟ اكيد طبعا متوقع هم هيكون رد فعلهم ايه وجهز لهم. بس النقطه الثانيه، بس هو الامن بعد اذنك، هو الامن واخد تعامل قانوني في الضبط. انا ما بتكلمش بقى، لا عشان بس يعني لا انا اقصد لما قتلوا سواء باشتباه. الامن يا فندم، الامن عندما
يقوم بضبط اي حد بيتخذ كافه الاجراءات القانونيه في الضبط، لكن تؤدي لاستخدام النار. لا انا ما بتكلمش عن كده يا فندم، انا بتكلم عن مقتل محمد كمال نفسه. انا بس عايزه افكر الناس محمد كمال ان هو يعني عليه احكام ب50 سنه، يعني احكام وشريك في قضايا كثيره جدا، محاكمه عسكريه، شريك في قضايا وائل طاحون والنائب العام وغيرها. يعني لا حضرتك في اهم من كده، المتهمين اللي تم القبض عليهم في حادث الاغتيال النائب العام الله يرحمه، الفيديوهات اللي ذاعتها الداخليه هم اعترفوا ان هم تلقوا التكليف من محمد كمال وان هو اللي كان بيشرف على العمليه. ولكن في نقطه اهم من كده، ان محمد كمال لما قتل المكان اللي هو فيه ده كنز استراتيجي للامن، في خطط الاخوان كلها، في موبايله، في اللابتوب بتاعه، في اجهزته كلها، فاتعرف يعني حاجات كتير جدا. واكيد يعني ده الامن بيحاصرهم او بيحاول يسيطر عليهم، وان هم في دائره خناق برضه. يعني احنا ما نتوقعش ان هم واخدين حريتهم ان هم مثلا ايه يعني. ما دي من عمليات الاستباقيه الناجحه. عمليه استباقيه ناجحه، عمليه ضبطه. اتفضل دكتور زكريا. عايزين بقى نحدد هنا اهو نتيجه تصفيه، انا مش هقول قتل، تصفيه، انا بقول تصفيه. وبالنسبه للرئيس الراحل انور السادات اسمه شهيد، ما يقولوش قتل، شهيد انور السادات. في الحاجتين دول بس نقطتين نظام لازم نتكلم فيهم. اللي بيتابع مقلب الزباله بتاعهم على السوشيال ميديا هو التويتر، ده مقلب الزباله بتاع الاخوان. بعد اغتيال او بعد تصفيه محمد كمال ما فيش ولا تويته موجوده هناك. ما هم قالوا مش هنقبل عزاء، هم عاوزين يردوا بقى رد سعر. تعالي حضرتك، هم مش برضه في بؤره رابعه الارهابيه اللي احنا اتكلمنا عنها قال لك لن نقبل عزاء وكلام من ده. تمام. اخوان هم ظاهره صوتيه، مجموعه من الجبناء ولا يستطيعوا عمل شيء. هو مجرد، عارفه حضرتك، في انا مش فاكر طبعا ان في الكلب لما الواحد بيجري وراه بيسيبه يفضل يهوهو لما تحمل عليه بيجري منك. هم مجموعه من منفذي. ولو احنا مسكنا العمليات اللي نفذوها مؤخرا هيتاكد لنا ان هم مجموعه من الاغبياء على البلهاء على عديم الخبره. لو جبنا الحادث بتاع الشيخ علي جمعه فشل، فشل، والراجل غير مسلح، وحتى الحراسه اللي معاه تسليح بتاع ده كان طبنجات حلواني وهم معاهم آلي وهم فشلوا فيه. ولما جم عند النائب العام المساعد وفخخوا العربيه وبرضه فشلوا. ده دليل ايه؟ ان هو الصف اللي شغال هو الصف الرابع، الاول والثاني والثالث اللي هرب واللي مسجون في قضايا، تمام؟ فهو اللي موجود الصف الرابع اللي هم عديم التدريب، مجموعه من الجهله ما بيعرفوش اي حاجه. اللي هينفذوه هو عباره عن قفزه في الهواء، انا موجود، لكن هم لا يسووا شيء بالنسبه لي انا كزكريا، لا يسوي شيء ولا هيفعلوا شيء، هو مجرد عارف حضرتك هوا على الفاضي كده. اللي انا شايفه بقول لحضرتك ان مواقع التواصل الاجتماعي بتبقى ترمومتر لتحركاتهم. اللجان الالكترونيه بتاعتهم من على التويتر خلاص اختفت، ما تشوفهمش. حتى التويتات اللي كانوا بيعملوها ما اعرفش هناخد حقنا وثوره الغلابه وثوره ما اعرفش ايه مش موجوده، متبخره. يعني ثوره الغلابه دي انا مفطساني من الضحك لسبب بسيط، ان هم في من حوالي كام شهر قال لك الثوره الاسلاميه. انا نزلت الشارع وصراحه كنت ماسك الموبايل عايز اصور الثوره الاسلاميه اللي ما لقيتش حد، لدرجه ان هو العبيط بتاعهم قال على فكره الاخوان ضحكوا عليها وما نزلوش. هو الاخوان عارفين يحشدوا، الاخوان خلاص كحشد ما بيعرفوش، بقوا مجموعه من الهبط. بقى ممكن واحد يشيل له كيس يرميه في حته، يفجر له حاجه، يشيل له ما اعرفش ايه. موضوع السي 4 دولتين في العالم اللي بتنتجه، اسرائيل وامريكا. وهم لما جم في الحادث بتاع المرحوم الشهيد هشام بركات جابوا السي 4 من غزه وهم راجعين. فالمساله ببساطه جدا احنا مش عايزين نوصل لمرحله التسخين للحدث. ممكن يحصل حدث بكره وممكن ما يحصل. لو حصل حدث بكره هيبقى حدث تافه من مجموعه لا قدر الله ان شاء الله ما يحصلش. لو حصل. خلونا نروح فاصل قصير، نرجع بعدها نستكمل مساء القاهره.